مفيش حد يا كابتن في مصر هيجي له النادي الاهلي ويرفضه. تاني قول الجمله تاني. مفيش حد في مصر هيجي له النادي الاهلي ويرفضه. حلو. على النعمه انت مزاجك عالي قوي قوي النهارده. قول. انا ساعتها الناس لما لقيت مفيش تقدير في نادي الزمالك، وبصراحه الناس يعني خلاص اول ما استاذ امير كلمني، امير توفيق كلمني، نعم. خلاص انا قفلت قصه نادي الزمالك. قفلت خلاص. خلاص. نعم. علي النعمه انت بتتكلم صح طبعا. خلاص حتى هم بعديها بداوا يكلموني، يعني في لعيبه دلوقتي زعلانه مني عشان انا ما كنتش برد عليهم. نعم. طب ما انا لما كنت بكلمك انت ما كنتش بترد عليا. امشي انا امشي غور امشي. بعديها استاذ امير كلمني والراجل بصراحه ما اثرش في اي حاجه، وقال لي وعد وقلت له وعد خلاص. كانت مفاجاه ان امير يكلمك انه يعني بصراحه بصراحه اذا هنا خلينا عشان نحط النقاط فوق الحروف. قصه انه الاهلي كان مربط عليك قبل ما تسافر للدنمارك، انت بتقسم ان هذا الامر لم يحدث. لا ما حصلش والله على الاطلاق. والله ما حصل. طيب قصه انك اول ما رجعت كان عينك على النادي الاهلي والنادي الاهلي اللي رجعك من الدنمارك، هذا الامر لم يحدث. ما كانش فيه الكلام ده على الاطلاق. قصه انك فيه. لما رجعت رحت نادي الزمالك عشان ترجع تكمل مسيرتك، قالوا لك معناش فلوس وعايز ترجع. ما كانوش يا كابتن، كانت في ناس ما كانتش بترد عليا. ناس من المسؤولين موجودين وفي مجلس الاداره، وما كانش لسه فيه، والله ما كان في حد من النادي الاهلي يكلمني فعلا خالص. ما كانش في حد لسه كلمني. ظهر النادي الاهلي بالظبط. ما فيش حد بقى يا كابتن هيجي له فرصه زي دي ويسيبها بصراحه، يعني مستحيل طبعا. بالظبط. النادي الاهلي يعني طيب انا صعبان على نفسي دي. والله العظيم صعبان على نفسي. انا طلعت حمار يا ديفيد. والله العظيم يا ديفيد حمار وابن كلب كمان يا ديفيد. بتاع ميتلاند ده انت كده بتنسفه نسف تماما خالص والله. خالص ملوش اساس من الصحه. مفيش والله يا كابتن. هنا بقى دي حلقه للتاريخ وشهاده للتاريخ عشان نرد على كل ما قيل عن امام عاشور من قبل، واعتقد انه صادق جدا. مش اعتقد، انا متاكد انه صادق جدا في كل كلمه بيقولها. مش محتاجه حاجه يعني. ازاي بدات المفاوضات مع الاهلي؟ كانت مفاوضات صعبه ولا كانت مفاوضات سهله؟ لا خالص والله يا كابتن. يمكن الاستاذ امير توفيق طبعا اول ما كلمني انا كنت مبسوط جدا طبعا، وقلت له ان انا ليا الشرف طبعا ان انا البس تيشيرت النادي الاهلي. بس واتقابلنا يمكن مقابلتين بالظبط. مرتين؟ بالظبط. مع امير بس؟ بالظبط. قابلنا مرتين، مره قدام النادي. قدام النادي الاهلي؟ مره في البيت عندي ومره قدام النادي. اول مره جه زارك في بيتك؟ في بيتي. مضيت انا على مضيت على طول؟ ما تشردتش بقى في والله ولا بصيت في اي حاجه. انت بتهزر؟ كابتن انا في ايه يا كابتن؟ النادي الاهلي، انا بكلمك عن النادي الاهلي، هبص في ايه يا كابتن؟ انا يا كابتن معروف عني ان انا راجل انا ما بحبش اخسر، انا بحب البطولات. ايوه. فلما يجي لك النادي الاهلي يعني هتقول ايه؟ انت بتتكلم جد؟ والله يا كابتن. يا ما قلتلوش العقد بكذا الفلوس والله كذا. ما بصيت في حاجه، والله ما بصيت في حاجه. استاذ امير توفيق موجود. لو ليك كلام مع طبعا ده اخويا الصغير، اساله. ما فيش اي حاجه والله يا كابتن، ولا بصيت في فلوس ولا عارف انا باخد كام. والله لحد وقتنا هذا انا ما اعرف انا باخد كام، لكنه كان في تقدير كويس. ايوه طبعا. نعم بصراحه قدروني يعني بصراحه الواحد بيتعامل معامله في النادي الاهلي، يعني هشكر ناس كتير بصراحه جوه النادي الاهلي. الواحد بيشوف منهم حب، يعني بتشوف منهم حب طبعا جبار بصراحه، سواء من اللي موجودين في النادي الاهلي او جمهور النادي الاهلي طبعا. فبس ساعتها انا بقى خلصت والحمد لله يعني.